اليوم هذه الأمطار تتساقط، واليوم هو عاشوراء. السلام بخير بسال. واليوم هو عاشوراء بالنسبة للمغاربة. السلام بخير أخويا سالي. الحمد لله والحمد لله. هذه بعض الألعاب التي يقتنيها الأهل لأطفالهم الصغار بمناسبة عاشوراء. رغم أن هذه المناسبة كانت تكون لها نكهة جميلة قبل الجائحة، ولكن شاءت الأقدار وهذه الجائحة غيرت كل الأشياء في حياة الإنسان. رفع الله عنا هذا البلاء وهذا المبتلى يا رب العالمين، يا رب العالمين.